إذن الحمد لله الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن والاه وبلين خيري دا وردفتوتا بركة تي في قادسة إسلامة ربي سبحانه وتعالى ور خيري دان والهردفة شفرة بركة شفرة نجاته زمن فتنتنا جل نجابه ربي إنه هقوله ومن هذه الأسباب أسباب قرتني فتنة الراتق فتنكيسة وهو الدعاء دعاء أنا قرتي فتنة الرقرتني هدو تكفت رسول ربي عليه الصلاة والسلام ولذلك كان صلى الله عليه وسلم يكثر في دعائه بقوله يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك أكا عائشة أنا قرتني أجايب دي دعائي تنرى يا إرقام ربي جد إسن قلبي تيسن الرتي قرتي وهي قرتني صداتني جتبر قلبي تيسن الرتي وهي صداتني مالي في قرتي مقلب القلوب يا مقلب القلوب جتشوه الدميستني جت مالي في جنة رسول ربي عليه الصلاة والسلام إنه لا يغان على قلبي أكم من سودان قلبي تجرت أنه هو بر وقت تكتك قلبي تيتنا ويتنا الرها جوجي قلبي تيتنا شاغلوه دا بني آدم كرسول ربي الله عليه الصلاة والسلام وملائكة بيتا رسول ربي عليه الصلاة والسلام شالانا ماتي نبي ربي خليل ربي وهندانو سوچ آلانا ماتان علمنا موما أبدا قرتهن ابن رسول ربي عليه الصلاة والسلام إذن كناف قرتني دوبا قلبيتي يغرتني أكا ربي ناسبت جيسون ربيك يغرتني كانت نجا رسول ربي عليه الصلاة والسلام كان رتقى رسولك عليه الصلاة والسلام وانسان نوي من تاجايبات جرجتشو يو دعائي تنغرتي يا كقلبي نما غرق قلشتو قلبيتي يغرق قلشني غرنات آبي يو جدن سن مال جدن صلوات الله وسلامه عليه أكا قلبي نما أوليقد ببرتها قلبي نما أوليقد أتالا قلبي نما غرق قلاتي سبكتك قدين دابني نبرسي سنجتشو رسول الله عليه الصلاة والسلام كان الرتي قرتي دوبا مال جدن إن القلب بر قلبين بني آدم كن بين يدي قرتي بين أسبوعين من أصابع الرحمن قلبين إلمنا ما كن قبل ما ربي قد جدو جرتي يقلبها كيف يشاء أكفي دقرتي غرق قلشا ربي قد جتشو كناف رسول كينيا عليه الصلاة والسلام حكمة كان ربي نسانا قرسيفنان قلبين كينيا كرق قل دعائي تنانا قرتي رسول ربي عليه الصلاة والسلام دامسا أجائبا قرتي نودا برسن جتشو كان كيستي قلبين كينيا يوبليين إيمانا ديني رتي قد دابتشو ذكري رتكم دبني دبرسن قد دابتشو خيري قد ربين جالة رتي قد دابتشو أوف كان برسيسو أوف كان تدريبا قدو موتنو أجائبا كان يرقدو ذكرين قنما كانوا دبر ذكرين قلقلا كانوا دبر كناف علماء إسلام وان جرم بيتو وانا جايباب بليين نمتو كو غنم سبي صلاتي تاي قرآن قرأورا ذكري غنما قرأو تجعل دجان ابن تيمية رحمه الله مالك كمت ذكرين قرآن جعل جناني يرو رسول عليه الصلاة والسلام قرآن إيساني أذكار الصباح قرآن سن ذكري غنما قرآن سن ذكرين غنما كترتيب قدامي سيرا أجائبات قباه أغرتني لفكامي جراميري الأدعية المأثورة جرام الأدعية المأثورة دعائي ذكري رسول ربي راسبت كان جدًا تجر كرسول ربي أبدًا إسسنا كراو مالن ديف نجتشو يروسنا وسو قرآن كراون شالا تهوتاتي رسول لي وان شالا ديسه أفضل ديسه قرتي مفضولة تنبؤوجان وان الرجال ديسه وان قد أنتينو جتو رسول ربي إبادة كست يرو هنداو إرقام ربي كإتنو يامني فكاو في هجة اللي أكا قرتني والنسان هجة شفت تيرا أولانا شالاتي تهو أقرسي سجتشو بوليين إيمانا خناف رسولك عليه السلام يروسن كيستي إنو من سنوجن العلماء قرين بر قرآن ديسو متجن ذكرين سندون ساتو قرآن جرن سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر الله أكبرين قرآن كيسنجرو لا إله إلا الله القرآن كيسنجرو آية القرآن تجتشو كناف قرتني دوبا يروس نتي قرتي آية ربي قرآن كيسجرو تهجتا جر رسول ما أكم قوله واذكروا الله ذكرا كثيرا وصبحوه بكرة وأصيلا ذكر الصباح والمساء قرآن مدبته وجه جلال ما جايبتنا لا خناف قرتي جزيه الدون من قوميتي وأددا والدبرسنا وان أددا والجلا دبرسنا ولا لو ما نجتشو يروس ذكرين قلقلا قرأم كربين كيجا سبحانه وتعالى سبحانك ربين قرتي فسبحان الذي يعني حين تمسون وحين تصبحون انجلي ربي سبحانه وتعالى ربين قرتي يرو قرتي غنما في قلقلا اللي افقل كل ساجر انه نغنما في قلقلنا يا ددا جراجر ربين كيجا سبحانه وتعالى
غدوا وعشيا جداجر خناف قرتني رسول ربي عليه الصلاة والسلام آية قرآنات توجه تاجرة أكا عائشة رضي الله عنها وأرضاها قياتك أجائبا وهمتي رسول لكين عليه الصلاة والسلام واي قصة إذا جاء نصر الله اتبوته أكا رسول ربي اتهجي وجت آية ربي قبوته هنداه رسول ربي عليه الصلاة والسلام اتجتو مالي تكابيرا دبر رجان آية بلا شد دبرت تقلين انجرتو جان هجير رأولشي وانك أرأيه براتسان هجيتي فسروا مالي nuti guyyaan nuti khasaarre guyyaan nuti osoo nama dura jirru osoo meeshaa nama duraan dabran qabnu diini olaanaa qabnu akhlaaqa olaanaa qabnu wanni nu ziirootti deebinee hundee namaatti deebinee eegee namaatti deebineef gaafa jechi keenyaa fi hojiin teenya adda baate jechi teenyaaf hojiin teenya gargar jirti jechu waa jennaa hojiin biran jiru waa hojjannaa jechi biran jiru kanaaf agartee Ibnul Qayyim rahimahullah maal jedhe maatatil ummatul islaamiyya duute ummanni islaamaa وصوروهن كيسان بين دوته يوم تركت إياك نعبد وإياك نستعين قاف إياك نعبد في إياك نستعين برادمنا جتش قرآن أنكرانو ملي هجي كينيا الرئيسين دبمته دون برنما قد تاني برجي سبحان الله شيخني قدام كن خنافة قرتي عيشان إذا جاء نصر الله الرتوان سنجته فكان يتأوله القرآن قرآن ربي فسروا جرابر القمر ربي جد قاف إذا جاء نصر الله ننبو اندرا سبحان ربي العظيم ركوع كيستي سبحان ربي الأعلى سجودك كيستي قاف إذا جاء نصر الله نفته سبحانك اللهم وبحمدك اللهم اغفر لي تدبس لا لا سبحانك اللهم وبحمدك اللهم اغفر لي ما الجتشو تاي سبحانك اللهم فسبح تاي قرتي بحمد ربك سن وبحمدك بحمد ربك تاي واستغفره ربي جدي اللهم اغفر لي تاي سدين كن شفت سيتو آية سدين التوجه يجو كان يكثر رسول الله صلى الله عليه وسلم في ركوعه وسجوده سجود إساتي في ركوع ساكيست سبحان ربي العظيم في سبحان ربي العلاء إيسات بك إسيسنا مالجدا سبحانك اللهم وبحمدك اللهم اغفر لي يتأول القرآن مال جنان إذا جاء نصر الله كيستي فسبح جنان سبحانك اللهم جن وبحمدك جنان يعني مالجد وبحمده جين قرتي يعني حمد ربي فاروسا آية نسا ديرو مكانا دبت فسبح بحمد ربك واستغفره ما جري اللهم اغفر لي ركوع في سجودك يسد سبحانك اللهم وبحمدك اللهم اغفر لي إذا جاء نصر الله كراو جري ذكري ديبسي أكنا جتشو لك رسول ربي عليه السلام يو ذكري رسول الرادوف تجنو ذكري رسول الرسابة يو جنو أكنا جتشو معنا نسا كان قرتي كربين كينيا سبحانه وتعالى قرآن كيست يروه الدو اتدد ديبني ربين كينيا قرتي ورد إيران ودور دبر رجال ديرو وانتو جرا برجي رجال يعني دير ججبا جرا جتشو رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة يخافون يوما ويتي سنة صداتني برجل يوما جتشتي كده ندد بس ربين قرآن كيستي أو بليان يوما ما الجنان قيام ملكوفتي لمون خسار قياسا قيا يو خسارتي لمون ملكوفني قياسا يخافون يوما آية براك ستو مالجي واتقوا يوما قيتما سنة الله في الرأيك جي قيان هدو جرانا قيان قمتشو هدو قيان رفاتو توكتين مغرتي غلافتو جراجان قيتين غرتي ميزاني ربي دابتو قيتين فردين ربي محكمة العليا فردين غرتي فرد بيتي ربي دابتو مني مرتي ربي قداسون دابتو قيا يو سلبتنس سلبني الرابوداتي لمو غرتني ملكي داولين غرتو ربين قرآنك يستي مالجي وأما من أوتي كتابه وراء ظهره فسوف يدعو ثبورا والرجرتي كتاب ساني بتان كنا من دقدج أبساني دوبان التكنن ويا سنة قرتي يا بديتي يا سلبنتي يا جراجي ها ما الجري آية براكيست لا تدعوا اليوم ثبورا واحدا وادعوا ثبورا كثيرا ربنا كان جل سبحان الله ها لا تدعوا اليوم ثبورا واحدا سلبنا جدا سلبنا تكتي ما يامتني جي سلبنا هدو يا مد عمله هدو سلبتني جي ربي قدام سبحان الله يا رب نسلبسن يا رب نجانو باس يا رب نستري يا رب نستري يا رب هجو سترين الرقب يا رب العالمين إذن كناف قرتي رسول الله عليه السلام يا مقلب القلوب يا كقلبنا ما غرق قلشتو
فدي دنياتي شهواتي جالل دنياتي وان ذكري رنا مشاغلو وان أكسو مغرتني خير ربي غرتي جالتو هندر رنا مشاغلو يا ربي كي يغرتينا شاغلتي ديني كان كرة ذكري كان كرة هقو تقول غرتي غنن قبين يا ربي كي يجي ويا مصرف القلوب يا كقلبينا ما أولي قد أوفتو قلبي كي يغرتي صرف قلبي إلى طاعتك ديني ربي رتي يا ربي غنن آبجي رسول ربي عليه الصلاة والسلام أكسي غرتي آبتي ذكري ربي تنبوء رسول ربي عليه السلام كان فبوليين إيمانا دعائي كنا جباچون برباچسا بكا صدومي تربة صدومي سجل كجو كيستي قرآن كيستي غرتي ربين دعائي غرتني ندبت ربنا آتنا في الدنيا هاتو ربنا لا تزغ قلوبنا هاتو آية غرتي ربين دعائي بتشادان أرجتني قد دبته ديرو وانا كست تدابت تجرا دير سنتهو داف ربنا هامل كيسو أكنا متشي مماكي ولا لو كيستي مالجي إن لم تكونوا مثلهم فتشبهوا إن التشبه بالرجال فلاح يو ديرة تهودر دبدن ديرة تفكر داجر وشو ديرة وفداتي إن لم تبكوا فتباكوا جرابر يو حتى وربي ست مني من مانسي غوغوكي يجا يو قلبين غوغي جيغو غابر يو قلبين سي غوغوي دي أكو منما بو غرتي يا إلهي يا ربي جدي إجو شكوم بدوجي يجا نبدمي تكوتو كومينو محاولي فكادو جتشو غرتي ربي ورا والفكاتو والبركة يوم القيامة ربنا واسطر وبليني إيمانا كناف إن شاء الله تعالى والقهي خيرتي ورا والابتدي بربنا هاقولوا وجزاكم الله كل خير والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته